إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنه قد عظم الخطب واشتد الكرب على عبادك المسلمين في كل مكان بنزول هذا الوباء، اللهم ارفعه عنا وعن المسلمين، اللهم ارفعه عنا وعن المسلمين، اللهم ارفعه عنا وعن المسلمين. اللهم إنه ما نزل إلا بالذنوب، اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك من كل ذنب نزل بسببه الوباء والبلاء. اللهم أنجنا، اللهم أنجنا، اللهم أنجنا واحفظنا بحفظك الذي لا يرام، إنك خير حافظ وأنت أرحم الراحمين. اللهم إن هذا البلاء والوباء ما نزل إلا بعلمك ولا يرتفع إلا بأمرك وقدرتك، اللهم أذن في رفعه، اللهم أذن في رفعه، اللهم أذن في رفعه يا حي يا قيوم. اللهم إنه قد ضاقت علينا الأرض بما رحبت، ولا من جاء لنا منك إلا إليك، فأنجنا يا حي يا قيوم، فأنجنا يا حي يا قيوم، فأنجنا يا حي يا قيوم. اللهم أصلح لنا شأننا كله،